الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مرضت فهو يشفين، والذي يميتني ثم يحيين. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. واستغفر الله لي ولسائر المسلمين، إن الله غفور رحيم. الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به، وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء، الذي منقذا للخلائق من غضب الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على روح محمد في الأرواح، اللهم صل على جسد محمد في الأجساد، اللهم صل على قبر محمد في القبور، اللهم صل على روضة محمد في الرياض، اللهم صل على بلد محمد في البلاد، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وأبي بكر وعمر وعثمان وعلي والحسن والحسين ومعاوية، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى، وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون.